بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بيكم في قناتنا قناة كروشيه كورنر. بالنسبة للناس اللي أول مرة تشوفني أو تشوف القناة، أنا اسمي ريم حبيب. أتمنى طبعا إن فيديو النهاردة يعجبكم. أتمنى إن انتوا تشرفوني وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان إن شاء الله وبإذن الله يوصلكم كل جديد في القناة النهاردة. وإن شاء الله وبإذن الله هنكمل مع بعض المفرش اللي ابتديناه من الفيديو اللي فات، مفرش الأناناس. أتمنى طبعا إن انتوا تجربوه وتقولوا لي رأيكم فيه. هنبتدي ونقول بسم الله في الجزء الثاني ونشوف هنعمل ايه. هنبتدي بسم الله زي ما بنبتدي كل الادوار بتاعتنا، باننا نبتدي نعمل منزلقة لحد ما نوصل للثلاثة سلسلة اللي في نص كل صدفة بالشكل ده كده. يبقى هعمل منزلقة فوق كل عمود، تمام. وهبتدي ادخل هنا واعمل منزلقة، وهكرر الصدفة اللي انا متعودة اعملها اللي هي 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود. يبقى اول حاجة هعمل 3 سلسلة ارتفاع، وبعدين هبتدي اعمل 3 عمود 2 عمود، تمام. ادي 1 2. هبتدي اعمل 3 سلسلة 1 2 3. هبتدي في نفس المكان هعمل 3 عمود، تمام، بالشكل ده كده. طبعا لو احنا فاكرين احنا الانتقالات في السطر اللي قبل دوت كانت 5 سلسلة، لا احنا هنعملها هنا بس 4 سلسلة. يبقى هبتدي اعمل 1 2 3 4. هاجي لهنا لل 12 عمود اللي انا عملتهم، هعمل بالظبط زيهم 12 عمود، بس هعمل بين كل عمود وعمود 1 سلسلة. يبقى هاجي فوق كل عمود هعمل عمود بالشكل ده كده. هدخل فوق العمود اعمل عمود عادي جدا زي ما انا متعودة، وبعدين هعمل سلسلة عمود بالشكل ده. هكررهم ل 12 سلسلة عمود سلسلة عمود، تمام. هخلص ال 12 عمود وارجع لحضراتكم تاني نشوف هنعمل ايه. ورجعنا بعد ما عملنا 12 عمود، وبين كل عمود وعمود عملنا سلسلة بالشكل ده. هبتدي دلوقتي انتقل للصدفة دي باني اعمل 4 سلسلة 1 2 3 4، وهعمل الصدفة وهعمل 4 سلسلة واكرر فوق ال 12 عمود بلفة سوري، ال 12 عمود هعملهم زي دي بالظبط، تمام. يبقى هبتدي اعمل الصدفة بالشكل ده كده. اعمل 3 عمود، تمام. ادي 1 2 3 3 سلسلة 3 عمود، تمام. هبتدي اعمل 4 سلسلة 1 2 3 4، واجي هنا اكرر نفس اللي عملته في الصدفة سوري، قصدي في تأسيس الأناناسة دي، إني هعمل عمود ال 12 عمود وبين كل عمود وعمود سلسلة. هعملهم وارجع لكم بعد البريك إن شاء الله. ورجعت بعد البريك بعد ما عملت ال 12 عمود بتوعي، وعملت بين كل عمود وعمود عملت سوري سلسلة. يبقى عملت بين كل عمود وعمود في ال 12 سلسلة. هبتدي دلوقتي اعمل ايه؟ هبتدي دلوقتي اطلع ب4 سلسلة 1 2 3 4، تمام.
واجي الصدفة اللي بعد الاناناس على طول هعملها صدفة عادية جدا. تمام، يبقى دي هتتعمل صدفة عادية جدا. 3 عمود، 3 سلسلة، سوري، 3 عمود. تمام بالشكل ده. هبتدي اعمل 4 سلسلة. الانتقالات بتاعتي كلها في السطر دوت 4 سلسلة، 2 3 4. هاجي في الصدفة التانية وهيبقى فيها اختلاف. الصدفة التانية مش هتبقى 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، لا انا هكرر الاعمدة 3 مرات، بدل ما هي مرتين 2 هكررهم 3، وبين كل مجموعة ومجموعة هتبقى 3 سلسلة. يبقى نشوف هنعملها ازاي بالشكل ده. هعمل 1 2 3، دي اول مجموعة. هعمل 3 سلسلة 2 3. هعمل المجموعة التانية في نفس المكان، 1 2 3. تمام، هعمل 3 سلسلة 1 2 3، وهكرر المجموعة التالتة في نفس المكان 3 أعمدة بالشكل ده. يبقى أنا في الصدفة دي عملت 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود. تمام، هبتدي أطلع ب4 سلسلة. الانتقال بتاعي هيجي على الصدفة اللي بعدها هعملها صدفة عادية، 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بالشكل ده. يبقى بالشكل ده كده. تمام، هبتدي اعمل 4 سلسلة، وهكرر الصدفة اللي قبل دي اللي هي دي. تمام، يبقى هعمل 3 مجموعات. اول مجموعة 1 3 عمود، 3 سلسلة 3 عمود، 3 سلسلة 3 عمود. اتنين 3. هعمل 4 سلسلة، 1 2 3 4، وهنتقل للصدفة الخامسة وهعملها صدفة عادية بالظبط. تمام، يبقى انا كده عملت عندي في ال5 صدفات اللي بين الاناناسة والاناناسة من هنا لهنا. عملت اول صدفة صدفة عادية. الصدفة التانية عملتها 3 مجموعات، 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود. وبعدين الصدفة اللي بعدها عملتها صدفة عادية. الصدفة اللي بعدها عملتها صدفة 3 مجموعات زي دي بالظبط. وبعدين هبتدي اعمل دي صدفة عادية. تمام،
هنتقل هنا واعمل اللي انا كررته هنا بالظبط. تمام. والخمس صدفات اللي في الجزء التاني هبتدي بقى هعمل دي صدفة عادية، دي صدفة فيها 3 مجموعات، صدفة عادية، صدفة فيها 3 مجموعات، وهقفل عند اخر واحدة. ويبقى كده ده ترتيب السطر بتاعي. هخلصه وارجع لكم ان شاء الله بعد البريك نشوف هنعمل ايه. ورجعنا بعد البريك بعد ما خلصنا السطر اللي احنا اشتغلناه مع بعض. هبتدي بقى في السطر الجديد ان شاء الله زي كل الادوار اني ببتدي اعمل منزلقة بالشكل ده كده لحد ما اوصل لهنا. تمام. وابتدي اطلع 3 سلسلة واعمل الصدفة بتاعتي زي ما متعودة، 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، اتنين 3 بالشكل ده كده. انا هنا كنت بنتقل 4 سلسلة، السطر اللي جاي هنتقل 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. تمام. وهبتدي علشان اكون او ارسم الاناناسة عندي، هبتدي الشغل بتاعي هيبقى في السلسلة الفراغ اللي في النص. هبتدي اعمل غرزة حشو وابتدي اعمل 1 2 3 4. في الفراغ اللي بعده هعمل غرزة حشو 1 2 3 4. وهستمر كده في كل الفراغات اللي عندي في الأناناسة عشان أكون فستونات الأناناسة بتاعتي. تمام. يبقى 1 2 3 4 بالشكل ده. هكمل الأناناسة وأرجع لحضراتكم تاني. ورجعت لكم بعد البريك. يبقى عندي الشكل الأناناسة هيتحول للشكل ده. تمام. أنا طبعا دخلت هنا ب5 سلسلة، يبقى هخرج ب5 سلسلة. تمام. 1 2 3 4 5. وهكون صدفة بتاعتي اللي في النص بين الاتنين أناناسة سوري زي الصدفة العادية بالظبط. تمام. 1 2 3 بالشكل ده. هعمل 3 عمود، هعمل 5 سلسلة، وهاجي هنا عند اول فراغ هعمل غرزة حشو وهبتدي اكرر اللي انا عملته هنا بالظبط. يبقى هعمل 4 سلسلة غرزة حشو في كل فراغ. هخلصهم وارجع لكم تاني ان شاء الله بعد البريك. ورجعت لكم بعد البريك بعد ما عملت الاناناسة التانية زي الاولى بالظبط، باني عملت 4 سلسلة غرزة حشو، 4 سلسلة غرزة حشو في كل فراغ. هبتدي انتقل على الصدفة باني اعمل 5 سلسلة. تمام. وابتدي اعمل الصدفة بتاعتي التكرار الطبيعي بتاعها 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود. تمام. بالشكل ده كده. هبتدي اعمل ايه هنا؟ هيبتدي جزء الاختلاف عندي. تمام. هبتدي اعمل 4 سلسلة، 1 2 3 4. وفي ال5 سلسلة دولت هعمل غرزة حشو، وبعدين اعمل 4 سلسلة، واجي على الصدفة او الجزء الاول من الصدفة هنا او السلسلة اللي بين المجموعة الاولى والمجموعة التانية. هبتدي اعمل 3 عمود. تمام.
بالشكل ده كده. هعمل غرزة بيكو اللي هي 3 سلسلة، 1 2 3، وهاجي اقفل غرزة البيكو بتاعتي بالشكل ده كده واسحب منزلقة. تمام. وهعمل 3 عمود. يبقى اول فراغ انا عملت 3 عمود، 3 سلسلة، سوري، 3 عمود، غرزة بيكو، 3 عمود، بقت بالشكل اللي معايا ده. يبقى عملت 3 عمود، وبعدين عملت غرزة بيكو، وبعدين عملت 3 عمود بالشكل ده. هنتقل للفراغ اللي بعده، ال3 سلسلة اللي بعده، هعمل نفس التكرار بتاعي باني اعمل 3 عمود، غرزة بيكو باني اعمل 3 سلسلة، 1 2 3، واقفل غرزة البيكو بتاعتي بمنزلقة بالشكل ده كده، واعمل 3 عمود. بقى عندي الشكل ده بتاعي، الناتج بتاعي بعد ما عملت في السطر اللي قبله 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود، قفلتهم معايا بالشكل ده باني عملت 3 عمود، غرزة بيكو، 3 سلسلة، 3 عمود، غرزة بيكو، 3 عمود، غرزة بيكو، 3 عمود. تمام. هبتدي اعمل 1 2 3 4، وفي ال5 سلسلة هعمل غرزة حشو، وهكرر هنا، هكرر الجزء ده، هكرره هنا بالظبط. يبقى هعمل 4 سلسلة الأول، انتقال التاني، واجي في ال3 سلسلة هنا الفراغ هعمل 3 عمود، غرزة بيكو، 1 2 3 سلسلة، واقفلهم بمنزلقة. تمام. هدخل في الجزء ده كده واقفلهم بمنزلقة، واعمل 3 عمود. يبقى الصدفة اللي في النص عندي انا عملتها بالشكل ده. تمام. 3 عمود، غرزة بيكو، 3 عمود. هبتدي اعمل 4 سلسلة، واجي في ال5 سلسلة اللي عليهم الدور اعمل غرزة حشو، 4 سلسلة، واكرر في المجموعة اللي فيها 3 بالشكل ده. هكرر نفس الجزء ده. يبقى هعمل 1 2 3، غرزة بيكو، سوري، 1 2 3، واقفل بمنزلقة، وهعمل 1 2 3، انتقل للمجموعة اللي بعدها واكرر باني اعمل 3 عمود، غرزة بيكو، 3 عمود. هعمل 1 2 3، وابتدي اقفل غرزة بيكو بمنزلقة، وابتدي اعمل 3 عمود. تمام. هبتدي اعمل 1 2 3 4 سلسلة، وابتدي في ال5 سلسلة اعمل غرزة حشو، 1 2 3 4، ووصلنا للجزء اللي قبل الاناناسة. فطبعا انا هعمل زي الجزء الاول،
هعمل صدفة عادية، وبعدين ابتدي اعمل الاناناسة، اكون الاناناسة 4 سلسلة غرزة حشو في كل فراغ، والصدفة اللي في النص هتتعمل. هعمل بعدها الصدفة الاناناسة اللي بعدها. الصدفة اللي بعد الاناناسة هتبقى صدفة عادية، وبعدين ابتدي اكرر الجزء اللي هو دوت اللي انا شرحته لحضراتكم، اللي فيه دايرة البيكو في ال3 اللي هنا. تمام. وهقفل الدور. يبقى قولوا تاني لحضراتكم دلوقتي: الاناناسة في قبلها صدفة، وفي النص بين الاناناسة والاناناسة صدفة، وفي بعدها صدفة. الصدفة دي هنشتغلها صدفة عادية، الصدفة دي هنشتغلها صدفة عادية، الصدفة دي هنشتغلها صدفة عادية. الاناناسة طبعا هنشتغلها زي ما اشتغلنا 4 سلسلة، وفي كل فراغ غرزة حشو. هبتدي الاختلاف هيبقى هنا اني هعمل زي ما قلنا 3 عمود غرزة بيكو، 3 عمود في كل الفراغات دي، مع 4 سلسلة وغرزة حشو 4 سلسلة. اتمنى طبعا ان التكرار ما يلخبطكوش. اخلص الدور وارجع لكم ان شاء الله نشوف هنعمل ايه بعد كده. ورجعت لكم بعد البريك، بعد ما خلصنا الجزء اللي احنا اشتغلنا فيه او السطر اللي احنا اشتغلنا فيه وعملنا فيه في ال3 صدفات او في 3 مجموعات. هنا عملنا غرز البيكو. هنبتدي من اول السطر دوت، هنبتدي نشتغل على نص المفرش بس. يعني هنبتدي من اول صدفة احنا بنبتدي بيها السطر، او اول صدفة عندي في السطر، والاتنين اناناسة، والصدفة اللي في النص معاهم، والصدفة اللي في اخرها. وهنبتدي رايح جاي، نبتدي من الدور دوت هنبتدي نشتغل في الجزء ده. ولما هنخلص الجزء دوت هنعمل نفس التكرار في الجزء التاني من المفرش في الاتنين اناناسة اللي هنا. يبقى احنا من اول السطر دوت هنبتدي نشتغل على نص المفرش بس، مش على المفرش كله. تمام. هنشوف ازاي مع بعض بشويش وبالراحة هنعمل ازاي. نبتدي ونقول بسم الله، هنشوف هنعمل ايه. ورجعنا بعد البريك. بعد ما ابتديت اشتغل في اول السطر غرزة الصدفة زي ما حضراتكم شايفين. هبتدي انتقالاتي 4 سلسلة. بسم الله، 1 2 3 4. تمام. وهاجي في اول سلسلة هعمل غرزة حشو. هبتدي اعمل 1 2 3 4، واعمل غرزة حشو. 1 2 3 4، واعمل غرزة حشو. هستمر لحد ما اوصل للصدفة واشتغلها صدفة. هوريكم ازاي بعد البريك. اشتغلت وصلت دلوقتي اني اعمل 4 سلسلة. هشتغل الصدفة هنا صدفة عادية جدا. تمام. فهيبقى عندي الشغل هنا صدفة 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود. تمام. وهبتدي بعد ما اخلص الصدفة اعمل 4 سلسلة، وانتقل لاول مجموعة عندي وابتدي اعمل غرزة حشو. هكمل طبعا الدور دوت من غير اي اختلاف. تمام. هكمل الصدفة سوري، هكمل الاناناسة دي بنفس التكرار بتاعي، باني اعمل 4 سلسلة غرزة حشو، واعمل اخر عندي هيبقى اخر الشغل عندي في الصدفة اللي بعد الاناناسة هشتغلها صدفة عادية. هخلص الدور ده وارجع لكم نشوف نعمل ايه بعد كده.
يبقى انا كده عملت اول سطر معاكم. بعد ما خلصنا السطر ده، يبقى اول سطر معايا في نص المفرش. هبتدي بقى اعمل السطر التاني. باني اعمل ايه؟ هبتدي اعمل غرزة سلسلة ارتفاع، واقلب معايا الشغل. من اول الدور دوت احنا هنبتدي نعمل الاناناسة، نفس التكرار بتاعي. هعمل الصدفة وبعدين 4 سلسلة، وابتدي اعمل 4 سلسلة غرزة حشو، 4 سلسلة غرزة حشو في كل الفسطونات، وبعدين اعمل 4 سلسلة. الاختلاف الوحيد هيبقى معايا هيبقى في المنتصف بتاعي. هفضل اكرر الادوار. يبقى الصدفتين اللي على اليمين وعلى الشمال هما نفس التكرار بتاعي، مفيهمش اي اختلاف. الاختلاف في كل دور هيبقى بس في الجزء اللي في المنتصف. هنبتدي من اول الدور دوت، هنشوف هيبقى ازاي في اختلاف. يبقى دلوقتي انا عملت سلسلة ارتفاع وقلبت الشغل. هبتدي اعمل منزلقة منزلقة منزلقة، واعمل الصدفة بتاعتي التكرار الطبيعي بتاعي. تمام. وبعد ما اعمل الصدفة هعمل ال4 سلسلة، وابتدي اعمل الفسطونات بتاعتي اخلصها. هخلص الجزء دوت وارجع لكم نشوف هنعمل ايه بعد كده. ورجعت لكم بعد البريك، بعد ما اشتغلت الاول اناناسة بالنسبة لي، وجيت دلوقتي عند المنتصف. زي ما قلت لحضراتكم ان الاختلاف عندي دايما هيبقى في المنتصف. الاختلاف هيبقى ازاي؟ دلوقتي انا كنت بعمل صدفة 3 سوري 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود. لا، انا مش هعمل كده. دلوقتي انا هعمل 3 مجموعات اعمدة. 1، كل مجموعة 3 اعمدة. يبقى هعمل 3 مجموعات. يبقى دي 1، 2، 3. 3 سلسلة. 1، 2، 3. المجموعة التانية هعمل 3 أعمدة. 1، 2، 3. هعمل 3 سلسلة. 1، 2، 3. وأعمل المجموعة التالتة 3 أعمدة. يبقى ده الاختلاف الأول عن الدور اللي قبله. وهكمل بقية الدور بإني أكمل الأناناسة بنفس التكرار بتاعي. تمام، من غير ما اغير فيه اي حاجة. يبقى ده اول اختلاف في الجزء الوسط، اني عملت 3 عمود 3 سلسلة، 3 عمود 3 سلسلة، 3 عمود. هكمل طبعا الاناناسة باني اعمل 4 سلسلة، 4 وبعدين غرزة حشو، 4 سلسلة غرزة حشو لحد ما اوصل للجزء اللي هنا. تمام. اعمل فيه الصدفة وابتدي ابتدي الدور الجديد. كده ان شاء الله احنا وصلنا لنهاية الجزء دوت ان شاء الله. وبإذن الله نكمل بقية الشرح في الفيديو اللي جاي. اتمنى طبعا ان شرحي يبقى سهل وبسيط وتعرفوا تنفذوه. اتمنى انكم تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس. اتمنى اني اشوف ارائكم وتعليقاتكم على الشغل وعلى الشرح. ميرسي ليكم وميرسي لوجودكم معايا. اتمنى اكون ضيفة خفيفة عليكم. اشوفكم على خير ان شاء الله، وباذن الله في فيديو جديد. ميرسي ليكم والسلام عليكم.